Assalamu alaikum. Yasma habibi. Ana يجي دحين سعودية. سعودية في هنا شغل. في كفيل في موجود. في إمارة. في كفيل في أي شيء شغل. لازم أنا شغل. في دوار. في غرفة. في كهرباء. في سباخ. في أي شيء كده مشكلة. لازم أنا أشوفه. موية فوق تحت دور كله شغل. أنا إيجي أنا في أنا بنغلاديش إيجي سعودية لازم شغل لازم فلوس. بنغلاديش في فلوس شوية تحت. سعودية فلوس في شوية فوق. كل نفرات إيجي سعودية هنا في شغل فلوس. شغل في فلوس في